الله الرحمن الرحيم. اليوم بدنا نقدم لكم بلاتفورم للسيميليشن للفايبريشن. فإحنا اليوم بدنا نشوف كيف هذا البلاتفورم يمكن استخدامه. أنت لما إن شاء الله إحنا لما نبعث لكم اللينك راح تشوف أول ما تشوف هذه الصفحة بعدها بدك تنزل على الفيزيكس، فنعمل كليك على الفيزيكس هون، فبنقل لي إلى صفحة ثانية اللي فيها simulation packages different simulation للفيزيكس. فيها عدة simulations من balancing ل bending لعند capacitors، في عندك electrical wiring etc. احنا طبعا كل اللي بدنا اياه اليوم بدنا ننتقل الى vibration mechanical vibration. بدنا scroll down all the way until you see mechanical vibration. في عنا hook slow، مش هذا اللي بدنا اياه، ما بدنا hook slow. بدنا ننزل كمان، بدنا في عنا طبعا حاجتين، في عنا mass and springs وفي عنا mass and springs basics. فانت بدك الماس and springs. خلينا نشوف هذه. لما ندخل على mass and springs بدي ينقل لي على صفحة ثانية. هذه الصفحة أنت كطالب مش بحاجة إنك تعمل registration ولا تعمل account حتى تدخله، على طول بس تدخل على هذه الصفحة. هذا هو الماس اند سبرينج المختبر، يعني الفيرتشوال لاب. نعمل كليك عليه تجيك هذه الصفحة، فبيعمل لودينج. بعدها بتجيك هذه السكرين فيها عدة أشياء، فيها الانترودكشن، فيها فيكتورز، فيها انرجي، فيها لاب. خلينا نروح احنا على اللاب، على المختبر مباشرة. نعمل دبل كليك على اللاب فبيجيني هذه الصفحة. هسه انت داخل المختبر هذا الفيرتشوال لاب اللي بنقول عنه فيرتشوال لاب. خلينا بس نتعرف على الاجزاء الموجودة في الفيرتشوال لاب. في عنا هون في هذه السكرين بامكاننا نخفيها او نظهرها الانرجي جراف، لانه احنا بنعرف انه الفايبريشنز هي عبارة عن interchange للطاقة بين kinetic energy و potential energy. فبإمكاننا نشوف هذا الانرجي اكسشينج لما إذا إحنا بدنا إياه. في الوقت الحالي خلينا نخفيه. خلينا نشوف الآن السيت اب. في عنا هنا زنبرك وفي عنا ماسيس. على الشمال هون على الشمال في عندك تحديد الكتلة، قديش الكتلة بالجرامز. انتبه، في عنا أقل شيء 50 جرام وأكثر شيء 300 جرام. وهون عندنا السبرينج كونستانت. طبعا مش حاطط السبرينج كونستانت قيمته، بس حاطط small to large. فانت بامكانك تحدد شو السمول واللارج. في ديماركيشن هون، بامكانك تعرف قديش كل ديماركيشن. بعمل تجربه بسيطه انك يعني تعلق كتله ستاتيك وبعدين تشوف قديش يعني الالونجيشن، وبعدين تقسم القوه اللي هي الوزن على الالونجيشن بيعطيني قديش الكونستانت. على كل حال خلينا نيجي على هذه الجهة. هنا في عنا اللي انت حابب يظهر من الخطوط. في عنا displacement، تظهر لي displacement خط displacement. في عندي natural length، كمان natural length للزنبرك. هذا الخط اللي هو بيمثل طول الزنبرك، يعني من هون لهون هذا طول الزنبرك الأصلي اللي قبل ما نعلق فيه أي وزن. في عنا الايكوليبريم وذ ماس. لما نعلق الكتلة هسه نشوف كيف هذا بيأثر. يعني أنا لو بدي أعلق كتلة، طبعا هذه الكتل الموجودة تحت في منها معلوم وفي منها مجهول. المعلوم اللي في عندك 100 جرامز، بس بإمكانك تغير هذه القيمة. خلينا نعلق مثلا 100 جرامز على هذه. لاحظ، وبدناش احنا نعمل فايبريشن، بدنا بس لاحظ انت الان هذه الكتله بتعمل فايبريشن حتى تستقر على هذا الايكوليبريم. هذا هو الايكوليبريم اللي احنا كنا عنه ماس ايكوليبريم. يعني هون هذا بنسموه ستاتيك ايكوليبريم. اذا بده يصير فايبريشن بده يكون حول هذه النقطه، سواء كان اسفلها او اعلى هذه النقطه. و طيب، وكمان في عندنا هون البيريد تريس. البيريد تريس بيعمل لك رسم
الفايبريشن، وهسه بنشوف كيف بدنا نعملها. يعني بمعنى لو بدنا نعمل الفايبريشن تتحرك بأسفل إلى أعلى، فبيعمل لي هذا زي ما انتم شايفين، بيعمل لي تريس لهذه الفايبريشن. في هذه الحالة توقفت، ما في عندنا فايبريشن، الآن ستاتيك. الآن لاحظ هون في عندنا الجرافيتي. الجرافيتي اللي احنا طبعا احنا بنفترض انه احنا على وجه الارض نعمل هذه التجربة على الارض، فالجرافيتي عندنا 9.81، لكن يمكن يطلب منك انك تعمل التجربة هذه وكأنك في احد الأقمار الأخرى. يعني لو رحنا على القمر مثلا، أو رحنا على جوبيتر، أو رحنا على بلانيت إكس، أو رحنا على أي بلانيت آخر، بتكون الجي بتختلف. يعني مثلا عندنا احنا في المون قيمة الجي هي تقريبا خمس قيمة الجي الموجودة على الأرض. ففي هذه الحالة بتأثر على الفريكونسي اوف فايبريشن. فهذه خلينا يعني نثبتها على أن أساس إن احنا على هذه الأرض. في عندنا هون كمان الدامبينج. هذا الزنبرك مش مبين فيه دامبينج هون، بس بإمكاننا نعمل دامبينج كأنه في عندنا دامبا. نعمل سلايد لهذا هذا البار حتى يعطيني الماكسيمم والمينيمم دامبينج. وراح تشوف لما يعني نزيد الدامبينج بتكون البيريود أقل، يعني بحيث إنه it will come to a standstill very quickly، لأنه في عنا دامبينج. هذول الاثنين في عنا هون الفيلوسيتي والأكسلريشن فاكتورز. هذه بتبين لي إذا كان الجسم يعني بتحرك، ببين لي اتجاهات الفيلوسيتي واتجاه الأكسلريشن. ففي هذه الحالة لو أنا بدي أعمل الأكسلريشن والفيلوسيتي فاكتورز، لاحظ كيف الأسهم هذه بتبين لي اتجاه الفيلوسيتي واتجاه الأكسلريشن للجسم. فهون في عنا الرولة، في بإمكانك تستخدم الرولة مشان تقيس قديش طول الزنبرك. في عنا هون ما يسمى بالتايمر. هذه التايمر بإمكانك تحطها في أي مكان، بحيث أنك تستطيع تبدأ مجرد ما بدأت الفايبريشن بإمكاننا احنا يعني نبدأ التايمينج. التايمر بإمكانك تعمل ريسيت في أي وقت، هاي ريسيت، وبتبدأ التايمينج زي ما بدك إياها، زي ما أنت يعني بدك إياها. الآن خلينا نخفف من الدامبينج، لأنه الدامبينج يمكن يقلل من ونزيد من الكتلة. يعني نزيد الكتلة مثلا، خلينا بدل تكون 100 جرام، خلينا نقول مثلا تكون حوالي 488 جرام. فالآن لاحظ تقدر تعمل التايمينج لل one complete vibration one complete oscillation. بإمكانك توقف الفايبريشن any time، توقف هذا any time. طبعا بدك تعمل synchronization بحيث انك تشوف قديش البيريودك تايم او قديش الزمن لعمل one oscillation، او تقيس زي ما كنا نعمل في المختبر، قديش نقيس ل10 oscillation. تقدر تقيس عدد او كم ثانية بتاخذ 10 oscillation، وبتعطيك بتقسمها على 10. هذا الزمن تقسمه على 10 بيعطيك البيريودك تايم. طبعا بإمكانك تعمل تجارب كثير هون تخلي الكتلة تتغير، تخلي الزنبرك الكونستانت يتغير، نغير في الدامبينج. وفي كل حالة بنستطيع نشوف قديش الزمن البيريودك تايم لهذا، وبنقدر نشوف قديش. طبعا بإمكانك حتى نشوف هنا، لو احنا ما شفنا كيف العملية لاحظ التغير في الكينيتيك انرجي والبوتنشال انرجي. هذه البوتنشال انرجي للجرافيتيشنال، في عندنا بوتنشال انرجي للزنبرك، وفي عندنا التوتال انرجي. هذه التوتال انرجي اللي هي التوتال انرجي للجميع. طبعا بيكون التوتال انرجي هو عبارة عن هذول الثلاث مع بعض. فبإمكانك تشوف هذا الانرجي في إمكاننا نزيد من، يعني نعمل فوكس زوم ان او زوم اوت اذا بدنا، او اذا بدنا نتجاهلها. فبإمكانك تاخذ سكرين شوت لهذه في عمل التقرير اذا بدك اياه. هذا بالنسبة لنا هذا للزنبرك. خلينا نرجع ونشوف شيء ثاني للموضوع. خلينا نرجع لهون، هذه السكرين اللي كنا عليها في السابق. خلينا نرجع كمان مرة ثانية
ونرجع على هذول المجموعة المختبرات الموجودة، ندور على البندلم. البندلم هون، هاي البندلم لاب، مختبر البندلم. هو مشابه للزنبرك، لكن احنا بدنا حاجة ثانية يعني نطلعكم عليها على اساس انك تكون انت واعي شو بصير. هذا هو البندلم، نضغط عليه زي ما كنا في السابق. هذا هو يعني بداية البوابة له. في عندك طبعا هون الانترودكشن، في عندنا الانرجي، وفي عندنا اللاب. انت بدك تروح على اللاب، يعني عادة نضغط على هذا، دبل كليك على هذه، فبيطلع عندي البندلم. البندلم زي ما كنا في الزنبرك، في عندنا شو اللي احنا بدنا نشوفه خلال الفاكتورز، يعني هل نشوف الفيلوسيتي فاكتور باتجاهي، يعني اتجاهات الفيلوسيتي لهذه الكتلة لما تتحرك، ونشوف الاكسلريشن. بامكاننا نشوف الانرجي كمان، الانرجي جراف اذا بدنا نشوف الانرجي. بامكاننا نضيف الرولر على، لاحظ انا هنا على الليفت هاند سايد، بامكاننا نحط ستوب واتش، هذه ستوب واتش اللي استخدمناها. وبعدين بيريودك تايمر، هذا الشيء اللي مريح في هذا، انه في عندك بيريودك تايمر. ايش هو البيريودك تايمر؟ هو بقيس لك قديش البيريود بدون ما انت تقيس تعد عدد الاوسيليشن. هو مجرد ما عمل لك 1 اوسيليشن بوقف التوقيت، بيعطيك بالضبط قديش البيريودك تايم. هون في عندنا يعني قديش طول الكيبل، من طول الكيبل اللي معلق فيه هذا الباب، لأنه مهم جدا، هذا بيعطي له علاقة في البيريودك تايم. كمان في عندنا الكتلة، بإمكاننا الكتلة نغيرها من 0.1 كيلوغرام to 1.5 كيلوغرام and so on. في عندنا الجرافيتي زي ما كنا في الزنبرك، في عندنا الجرافيتي عدة في مناطق عدة. هنا في عندنا الجرافيتي on earth 9.81، لكن بإمكاننا نختار أي بلانيت أو أي مكان آخر في هذا الكون، يعني على أساس إنه نغير الجي. في عندنا كمان الفريكشن. هاي الفريكشن زي الدامبينج، يعني بإمكانك تحط الفريكشن وتزيده وتنقصه حسب المطلوب. هسا كيف بدنا نعمل التجربة؟ التجربة هي عبارة عن بالماوس، استخدام الماوس، ونزيح هذا الباب حتى نشوف أي درجة احنا بدنا إياها. يعني مثلا إذا بدنا خلينا نوقف هون، يعني ما بدنا هذا، شوف نوقفها، ما بدنا اياها تعمل، يعني خلينا نوقف لعند هون. مثلا هذه الدرجة اللي احنا قسناها، هاي 29، يمكنك تخليها 25 20. لاحظ الزاوية بتكون معروضة عندك على السكرين في الأعلى في هذا الدايل هون. هذه يعني الدرجة اللي احنا بدنا اياها. طبعا ليش مهم الدرجة مهمة لأنه احنا درسنا في السابق إنه هذه القوانين اللي بتتعلق بالفايبريشن إلها علاقة في إنه تكون، أو دقة الحسابات ودقة التحاليل إلها علاقة في الزاوية. كل ما كانت الزاوية صغيرة كل ما كانت الحسابات دقيقة وأدق. لأنه إحنا كنا لو بدنا نعمل فري بودي دايجرام لهون نستخدم ساين اوف ثيتا. ساين اوف ثيتا كنا تساوي equal ثيتا أو approximately equal ثيتا. وين هذا بيكون الكلام؟ صح، بيكون الكلام لما تكون الزاوية صغيرة. فإذا كانت الزاوية كبيرة بتلاحظ نشوف في errors، يعني هاي الزاوية هنا 39 أو 40 أو 45. فكل ما كانت الزاوية كبيرة كل ما كان في عندنا errors في الحساب، خاصة في حساب periodic time. يعني خلينا هذا طبعا لاحظ هنا ببين لي اللي هذا السهم اللي كنا عنه شو كان ببين الفيلوسيتي او الاكسلريشن. هاي الاكسلريشن بامكانك طبعا تتخلص من هذا، وبدناش كمان هذا، بامكاننا يعني نشوف هذول الثنتين. هسه اذا بدنا نعمل الفايبريشن، وان انت لما تبدا هذه نعمل كليك على البيريد هون، تقدر تعمل على التايمر ونبدا التجربه. بامكانك just click on the arrow، فالتجربه بتبدا بهذه الطريقه. لاحظ هذه البيريودك تايم عمل لي قديش البيريودك تايم لهذا السيت اب حسب اللي انا حطيته. طبعا اللينث اعطيني اياه هنا 0.7 متر، الماس 1 كيلوغرام،
هون عندنا الجرافيتي اون ايرث، وعندنا نوعا ما جزء قليل من الفريكشن او الدامبينج. فانا لو بدي ازيد الدامبينج لاحظ انه هذه الكتله سرعان ما توقف، يعني ما وراح يصير الديسبليسمنت تبعها راح تقل، يعني راح تكون كل ما زادت هذه كل ما كانت الديسبليسمنت راح تقل. في هناك نقطة مهمة احنا خلينا نقول عنها شوي او نتكلم فيها، انك انت بامكانك خلينا نوقف هذا. بامكاننا مثلا لو بدينا من هون، بامكاننا سرعة الحركة تكون نورمال او بتكون سلو. طبعا ليش احنا بدنا اياها سلو؟ في بعض المرات عشان قياس دقة الحركة او دقة التجربة بحاجة ان نتحرك حركة سلو حتى نتبع الحركة بشكل دقيق. فلو مشينا بهذا سلو لاحظ الحركة نفس الحركة هي، حتى هذا التايمر بيعطيك نفس البيريود. طبعا التايمر احنا لازم نبدا في بداية الحركة. طيب هاي بدأ التايمر من هون، يعني من الزيرو وبرجع لهذه. لاحظ هذا التايمر هو نفس التايمينج بس هو حركة سلو. طيب هذا بالنسبة لنا هذا هو الباكيج اللي يمكن إن شاء الله نبعث لكم يعني assignment تعملوا بعد التجارب عليه. أرجو إنكم تستطيعوا تدخلوا عليه. لاحظ إنه إحنا راح نبعث لكم اللينك. طيب أشكركم، شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.